شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا فيديو جديد. اليوم فيديونا هاي شايفين لعبة car parking، لعبة سيارات حلوة. شلون تكتب بيها بدون يعني كتابة متقطعة، كتابة كاملة. هذا البرنامج شباب، شوفوا، بس كتبوا انعكاس النص، هو راح يطلع لكم هذا البرنامج. وشوفوا مثلا هسه نكتب like واشتراك، تعطي تحويل ونصر. طبعا انا حسابي مو قاعد يسوون توزيع حسابات، طبت على حساب لقيت يعني بسيارات قليلة وما بي ولا رسمة وفلوسه قليلة جدا جدا، فحسابه جديد، انا خرجت من الحساب، حساب جديد، ويمكن راح احذفها لان بعد ما بيها فايدة. وأهم شي شباب ال like والاشتراك، والله كلش جدا جدا قاعد تقصرون وياي.